Okay. راه منا الو. السلام عليكم les abonnés تاعنا تاع بلوبلو الناخر، انا عاود ولينا لكم من جديد. صاي دارها هيا غاي. السلام عليكم les abonnés تاعنا تاع بلوبلو الناخر، مرحبا بكم، انا عاود ولينا لكم من جديد، دائما مع جديد وتقلاش عند الناخر. الله يحفظك، بارك الله فيك مدام لوجين. هلو، ها oui راك الاولى اليوم. مرحبا بك مدام، مرحبا بك. Donc مرحبا بكم، انا عاود ولينا لكم من جديد، سلعه شابه، سلعه جديدة، ومازال كاين جديد ان شاء الله، كاين جديد، كي ما نحبسوش، ما غاديش نحبسو كاع. الله يحفظكم. Donc كاين جديد اليوم، كاينه سلعه شابه، سلعه جديدة، غادي كاينه la cocotte، حاجة روعه. هذا هو الراح. صافي هذا. لاباس. الحمد لله. هذا تاع 7500 normalement راه فلوس، واه هاي تلقى فلوس. اسومه هباله. الله يحفظك، هيا ها قال لكم اسمها هبال. Donc مرحبا بكم، الله يعطيكم الصحة. بارطاجوا الله يخليكم كما العادة، بارطاجوا هذا ال live باش نوري لكم السلعة تاع اليوم، سلعه شابه دخلتنا اليوم تانيك، راهي سلعه كاين صوالح intéressantes بزاف، كاين صوالح intéressantes بزاف، صوالح تاع وقتهم، صوالح تاع الشتاء، صوالح تاع vraiment ما شاء الله. كيما la cocotte، كاينه presse à légumes، دخلت في ال électrique ودخلت في الاخر، دخلت في زوج سومات. كتبي اجي كتبي انا بالستيلو صافي. Donc الله يخليكم بارطاجوا le maximum هذا ال live باش نبدو ان شاء الله صلاتنا تاع اليوم وان شاء الله فيها. نفكر من جديد، نفكركم toujours من جديد، رانا متواجدين، نفكر المحل en tout cas، نفكر المحل وين رانا متواجدين. رانا متواجدين على quatrième périphérique، على l'autoroute، حدا dépôt l'essence صديقي، وهران بين الرجيل، en face سيد البشير، بالك كان يعرف سيد البشير رانا غير en face ليها. اللي يعرف ستاد جديد تاع وهران ثاني رانا غير حداه، ما راناش بعاد عليه، رانا غير حداه، رانا غير حداه ثانيك، ما راناش بعاد عليه. زيد رانا حاطين فيديو توضيحي في la page، تدخل راهي الفيديو هي الاولى، غير تدخل فيها ثاني كان داير فيديو توضيحي نيشان، يبدا من روبو تاع الحسناوي ونجو جايين، نوريكم نيشان كيفاش تجيك. زيد حتى ثاني كاين localisation ثاني راهي في ال GPS، تدخل ال GPS تكتب بلو بلون الاخير ويجيبكم حتى لعندنا ان شاء الله بحول الله. Donc طلعونا غير شوية الله باش نبدو ان شاء الله بحول الله بلو بلون ولا نقول ليش. هو ال promotion الشابة كيفكم، الله يحفظك، بارك الله فيك مدام. السلام عليكم. فيفالدي، oui حاجة روعه، غادي اليوم كاينه la gamme تاعها فيفالدي ما شاء الله، كاينه gamme شابه، وال prix تانيك prix vraiment شباب راه كاينه اليوم. يعطيك الصحة، رانا حدا مولود الهدفي، بارك الله فيك مدام. هاي كتبت لكم l'adresse نيجان exactement وين رانا متواجدين. خاصنا جديد والسومه مليحة، جديد راه كاين والسومه تانيك راهي كاينه، السومه في الشباب راهي، ومازال كاين ومازال الخير، ومازال الخير، الخير راه كاين ما يحبسش ان شاء الله كاع. Alors نبدو على بركة الله، بسم الله. نبدو بهاد la gamme تاع فيفالدي، شوف ما شاء الله فيها 3 pièces، هي 7 pièces في الكارطون، تشوف 7 pièces. علاش 7 pièces؟ Parce que le couvert ثاني نتاع la pièce. Donc 1 2 3 4 5 6 و la friteuse داخل، صافي 7، هذه كاع تنعد 7 pièces. Donc شا فيها une friteuse، هيا دي inox، حاجة ما شاء الله qualité vraiment شابه بزاف. فيها la cocotte كليبسو ما شاء الله، هيا دي من الداخل شوف كيفاش دايرة، حاجة روعه. même ها. Le joint disponible تاعها، le joint تاعها disponible، ما راش عندنا بصح كاين، تلقوه تلقوه تلقوه. زيد واش تاني فيها؟ فيها كسكسي، هذا الكسكسي ها وين يجي، يجي هنا ولا يجي في الصغيرة، وين ما تحبوا يجي، يجي هنا ولا يجي في الصغيرة. ها هو ال couvert تاعها، حاجة ما شاء الله، حاجة de qualité الله يبارك، كسكسي vraiment ما شاء الله. زيد ال couvert تاني تاع la cocotte يجيك في الصغيرة تانيك، تبغي دير غير في الصغيرة تاع 4 لتر يجيك في الصغيرة تانيك. Modèle vraiment شباب، موديل يهبل ما شاء الله. Les robots، واش من روبو راك تحوسي madame؟ Donc هذا شحال دار هاد la série complète؟ شحال دارت؟ دارت 2,020,000 برك، 2,020,000. راهي زادت هودت، كانت دير 2 مليون 200 بلا promotion، 2 مليون 200 بلا promotion، دروك رانا رديناها 2 مليون 20 mille، وراهي كاينه la quantité ما شاء الله، شابه شابه بزاف. تكتب غير HY، هذا يدير 300، يدير H/Y 380. Partagez الله يخليكم، partagez le maximum الله يخليكم، partagez le maximum parce que هاد l'affaire نيشان، هادي affaire نيشان، ما يزيدش يحوس على حاجة واحدة اخرى. فيها la friteuse، فيها كسكسي، وفيها deux cocottes، تبغي الصغيرة تبغي في الكبيره، واش تبغي تحط طيب فيها طيب فيها. وتنجم تستعملها تاني كمرميطه، تنجم تستعملها une marmite ولا هادي، هاي هادي مرميطه في الشباب. شوف كيفاش داير، هذه حاجة روعه، حاجة ما شاء الله. ها هو le prix تاعها. زيد يبغي حاجة واحده، هاي هادي راهي كاينه، راهي عندنا كوكوت ما شاء الله، فيفالدي la gamme، فيفالدي la gamme فيفالدي. هاي دي la gamme هادي تاع 5 لتر، تاع 5 لتر. شوف l'utilisation تاعها facile، تانيك حاجة كليبسو، حاجة روعه ما شاء الله، تانيك qualité ما شاء الله. هذه c'est une gamme turque mais روعه، كي نقول لك روعه ما شاء الله. هذه ها فيفالدي، هذه شحال دارت؟ 1 مليون 150 mille، 1 مليون 150 mille. اناقة نيشان، اناقة نيشان، والله غير اناقة نيشان، حاجة روعه، حاجة de luxe inox ما تصدقش. دارونا promotion طماعين في مستغانم. هيا ها هيا مليحة، راهم داروا les promotions، راهم يزيدوا ينقصوا ماذا بينا. كاين les panineuses، كاين وقيلا deux modèles ولا دوك نروحو نشوفوهم. مسيو ابراهيم الله يبارك، انا قوي الجمال عندكم ما شاء الله، الله يسلمك اخي. برد تاع لاتاي زاج شحال يدير؟ 4250، واه 4250 برد تاع لاتاي هذاك كبير ولا مانيش عارف، والله ما على بالي. En tout cas دوك نشوفوا le modèle اللي كتحوس عليه ماذا وين بلاصة اخي. هاي دارت لكم انضم، دارت لكم في ال commentaire l'adresse نيشان، رانا متواجدين على ال quatrième périphérique وهران بين الجير à côté de dépôt l'essence صديقي. Sinon اللي ما يعرفش dépôt l'essence صديقي، اللي ما يعرفش dépôt l'essence صديقي، رانا حدا ستاج جديد تاع وهران مولود هتفي. Sinon رانا تانيك حاطين فيديو توضيحي في la page يجيبكم حتى عندنا ان شاء الله. زيد نكملوا اللي شفناها تاع 5 لتر، هذه تاع 6 لتر 7 يوترو. Utilisation تاعها vraiment facile، حاجة روعه. هاي هذه هنا نزيد نفهمكم على هذه، كاين بزاف الناس ما تعرفهاش. Donc في ال zéro هي تبدا بسم الله، حطوا هنا هاك، تحطي كلشي صوالحك، c'est bon كملتي بلعي تاعك طاك بلعناها، تكون في ال zéro. شنو نديروها؟ في ال un الخضرة، في ال deux الخضرة واللحم، اللحم يبغي يطيب بزاف donc دير له في ال deux. Donc هكا راهي تتعمل، تعرفي طيابك الوقت اللي كمل وقته، كي يعرف طيابك الوقت كمل شدير تردها لل zéro. كي تردها لل zéro شي يدير؟ النفس يخرج هنا، البخار يخرج كاع، كي البخار يخرج كاع دير هكذا تقلع وتشوف طيابك. Utilisation vraiment سهلة، حاجة روعه، حاجة de qualité. هذه دارت 1 مليون 190 mille، مليون 190 الف. شابه شابه ما شاء الله. 45. Donc هذه حاجة ما شاء الله، فيفالدي شريتها انا غالية العام اللي فات، بصح طيب غاية ما شاء الله. هيا ها راه كاين عندها معنا ما شاء الله، شراتها وراهي تقول لكم ها هو الاستعراف تاعها. الله يبارك، الله يعطيك الصحة مدام تيما، الله يعطيك الصحة بارك الله فيك. زيد هاي كاينه ثاني كمان في ال neuf litres، راهي وريلها وريلها وريلها، هذه راهي في ال neuf litres. شوف ما شاء الله كيفاش دايرة la couleur gris. شابه تاني في ال gris، تجي شابه في ال gris. هاي هذه راه كاينه حتى في ال 9 litres، اللي يبغي حجم كبير راه كاين في ال 9 litres. سلام، كيف التوصيل سيدي بالعباس؟ التوصيل ما عندناش مدام اسراء، ما عندناش التوصيل. موفقين، الله يسلمك مدام. دخلت معنا ثاني une gamme جديده، une gamme OMS معروفة معروفة معروفه، ثاني حاجة شابه، حاجة روعه، ثاني une gamme turque، ثاني شوف حاجة روعه، ثاني هذيك la gamme OMS وماشي غالية بزاف، moins cher. ها l'utilisation تاعها vraiment facile ثانيك، دوك نحلوها تشوف. هاي هذه فيها le joint تاعها، فيها deux joints، يجي فيها زوج تاع les joints، joint مركب هذا و joint الزاوج تاعها هذا. هاد la gamme تاني كبيره، فيها deux cocottes، تنجم تستعملهم les deux ولا تستعمل مرميطه في les deux cas، en tous les cas في les deux marmites، تستعمل يا مرميطه يا كوكوت. كاينه في ال 7 لتر وكاينه في ال 5 لتر، 7 5، كاين 7 لتر وكاين 5 لتر. هذه ثاني utilisation تاعها vraiment facile، vraiment حاجة ما شاء الله. ها هو هنا 0 1 2، هاي هذه هنا تحل هاك tac، c'est bon طلعت. هاي هذه هنا open close tac tac، كاين open وكاين close، تحلها facilement. هاي هذه غير ما اصحاب شديها لي باش نحلوها، باش نوروها لهم. شديها، يعطيك الصح. voilà tac، هاكا نحلت، تبلعها ثاني حاجة سهله، tac تبلعت. كاينه قلنا فيها زوج، فيها تاع 7 لتر، 5 لتر، تجي l'ensemble. شحال دارت هذه؟ 1 مليون و 800، مليون و 80 الف. هذه تانيك inox qualité نيشان، فيه même le couscoussier داخل. شوف كيفاش داير هذا، تانيك حاجة ما شاء الله، تقلاش عند النخيل. هذا العام معين رمضان برعاية Bleu Blanc النخيل في، الله يعطيك الصحة مدام. Oui، هذا العام رمضان Bleu Blanc النخيل، غادي كي تحط صوالحك فكر غير Bleu Blanc النخيل. رمضان سنا كل يوم service جديد. نيشان، يدخل علينا بالخير ان شاء الله. هذا ما كان. donc زين نكملوا. كاينه هذه فيها 7 pièces، هذيك اللي شفناها تاع 6 pièces، دروك هذه فيها 7 pièces. شاف فيها الزياده، دوك نشوفوا شاف فيها الزياده. حطيتو هذا، قلعتو هذا البلاع، ها شاف فيها زياده، فيها le couscoussier. donc هذه تولي un couscoussier كيما تبغيها، في الكبيرة ولا في الصغيره. تبغيها في الكبيرة هكذا، شوف ما شاء الله تبان كيما هكذا، sinon تبغيها في الكبيرة ثاني تجي عليها. و les cocottes ثاني تبغي هاد la cocotte كبيرة ولا sinon تبغي الصغيره، كاينه تاع 7 لتر و 5 لتر. هذه فيها 7 pièces، شحال دارت؟ 2 مليون 20 mille، 2 مليون 20 mille. حاجة روعه هذه ثاني، شابه بزاف هذه ثاني، ها qualité inox ما يتصدى ما والو. الله يخليكم partagez غير live باش نزيدو نكملو، partagez غير live معنا باش كاع الناس يوصلها جديد تاعنا تاع اليوم. انتم الاصل المكان لا يديك لا يردك. الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحة مدام. انا قول هم عند الناخي، الله يبارك، الله يبارك فيك مدام، بارك الله فيك. زيد نكملوا. كاينه هاد la gamme تانيك، هذه في الحجم الكبير، هذه فيها 9 لتر و 5 لتر، فيها 9 لتر و 5 لتر. هذه تاني toujours 7 pièces، فيها le couscoussier كيما عودناكم، وفيها كوكوت تنجم ديرها في 9 لتر، تنجم ديرها في 5 لتر. ايديال مسلمين عليكم، الله يعطيك الصحة ايديال، مرحبا بك مدام. donc شنو قلنا؟ قلنا كاين 9 لتر وكاين 5 لتر وكاين ال couscoussier ثاني يركب في الصغيرة ويركب على الكبيرة. هذه شحال دارت؟ هذه دارت 2 مليون 240 mille. الله يعطيك الصحة، partagez الله يخليك partagez. donc هذه شحال دارت؟ 2 مليون 240 mille، فيها 7 pièces. زيد كاينه في هاد la couleur شابه، شوف كنا نشوفوا في la côté ال doré، دروك نروحوا للغوج. شوف كيفاش دايرة، شوف l'utilisation تاعها تانيك هذا كيفاش داير. هذا ثاني حاجة سهلة، تديها تشوف، يعطيك الصحة. donc ها كيفاش نحل، vraiment facile. بالك ما تشوفوا هكا، ها هذه وتبلع facilement، تنحل facilement وتبلع facilement. هذه فيها كوكوطه في ال 7 لتر وكوكوطه في ال 5 لتر، يجو ensemble. وشا فيها تانيك le couscoussier، وشا فيها تانيك friteuse، نعم تولي friteuse. شوف هذاك، وفيها ال couscoussier تاع الداخل اللي يجي في la cocotte الداخل. الله يفش الشباب طب، الله يسلمك مدام، مرحبا بك. زيد وفيها deuxième joint تانيك يقعد قاعد. هذه تاني تولي une friteuse، تانيك حاجة ما شاء الله، تتبلع بالزداج تاعها، بلعت على الزداج. وفيه. تانيك le couscoussier تانيك يجي تاني toujours على الكبيره وعلى الصغيره. مسلسل المفضل؟ Oui، شوف، سبحان الله، هذا مسلسل تاع bleu blanc النخيل. الصباح درتها، الصباح جات في عقلي، والله لا الصباح جات في عقلي. هذه الحلقة ما على باليش شحال من حلقه، mais ما غاديش يكمل هذا المسلسل، ما يكملش، محال يكمل. هذا المسلسل تاع bleu blanc النخيل كي يبدا يبدا على 8. راني معودكم، يبدا على 8، 8 على تلفزيون وتفرج. مرحبا بكم مدام. هذه la série عمرها ما تكمل. donc هاد la gamme شحال دارت؟ هذه فيها 8 pièces، دارت 2 مليون 30 mille. هذا ما كان، 2 مليون 30 mille. شوف ما شاء الله شافيها، هذه كاع 2 مليون 30 mille. partagez، تستاهلوا. الله يسلمك مدام رجاء، الله يسلمك، merci beaucoup. هذه دارت 2 مليون 30 mille. زيد شوف la gamme هذه اللي بغيت ثاني في الحجم الكبير في ال 9 litres. هذه كيفها في ال 9 litres، فيها ال 9 litres وفيها 7 لتر، فيها ال 9 litres وال 7 litres ثاني كيف كيف. هذه ثاني تاع 8 pièces، هذه دارت 2 مليون 70 الف. هذا ما كان، 2 مليون 70 الف، 2 ملايين و70. هذا ما كان. utilisation ثاني vraiment سهله. هاي هذه نحلها هكا facilement، تحلها تبلعها ثاني، tac، تبلعت facilement. خلينا ال live enregistré. راني نخليكم ال live toujours enregistré. مدام تفضلي على راسك، على راحتك مدام، تفضلي. زيد ها كاينه ثاني في c'est bon، ها كاينه ثاني في les prix وحده. هذه كوكوت وحدها، هذه شوف ما شاء الله، هذه في الكبيره، في الحجم الكبير. اللي يبغي وحدها، ما يبغيهاش بالزوجه ولا بغي واحدة اخرى ولا ثاني بالحبه، راهي كاينه une cocotte ما شاء الله. فيها même couscoussier الدخلاني وفيها deuxième joint، فيها couscoussier الدخلاني، فيها deuxième joint. هذه شحال دارت؟ 1 مليون 125، 1 مليون 125 mille، مليون و125 الف. partagez الله يخليكم، partagez. وفي الصغيرة ثاني كاين، هاي هذه صغيرة فيها شحال فيها هذه؟ 6 لتر. هذه تاع 5 يوترو وكاين تاع 7 يوترو. هذه تاع 5 يوترو دارت مليون و30 الف، وكاين تاع 7 يوترو شحال دارت؟ مليون و80 الف. كاين مليون و30 الف هاي هذه، وكاين تاع مليون و80 الف. donc partagez الله يخليكم هذا ال live، partagez وه le maximum. زيد دخلتنا ثاني تاع فيفالدي، la gamme فيفالدي. شو ما شاء الله، une série روعه، une série ما تحوسش على مرميطه واحدة اخرى، la classe نيشان. شوف la marmite كي شابته، une marmite حاجة روعه في ال inox، فيها الكبيرة وال moyenne والصغيره، فيها trois pièces، classe نيشان، la classe نيشان. شوف même حطه تاعها شابه، الله يبارك. الله يسلمك، الله يسلمك مدام، الله يسلمك. partagez الله يخليك، partagez. donc هاد la série فيها trois pièces، قلنا فيها trois pièces، الكبيره، la moyenne، الصغيره. شحال دارت؟ مليون 30 الف، مليون و30 الف. نعم، دارت 1 مليون 30 mille. ما شاء الله، ما شاء الله. الله يخليكم، partagez، partagez le maximum، partagez، partagez. نزيدو جديد ما يحبس، جديد ما يحبس معنا، كاع جديد ما يحبس، ما يحبس ان شاء الله. الو نزيدو نكملوا منا، نروحوا من هنا. قالت لك نروحوا من هنا، نجو نروحوا منا ونجو. alors شوف la gamme اللي راهي عندنا هنا ثاني ما شاء الله. كاينه une gamme تاع ustensiles شابه بزاف، اللي يدها لوح، وكاينه في ال simple في ال inox، كاين ثاني cure-dent، كاين صوالح ال cuisine. شوف ما شاء الله، والسومه هبال. كي نقول لك السومه هبال، السومه هبال ما شاء الله. زيد كاين torchon، كاين les casseroles، كاين سلعه شابه ما شاء الله. غادي نبدوها وحده بوحده. alors بسم الله، رانا قريب المشتى قريبه ان شاء الله. شا فيها تشينا، خاصها presse-agrumes. كاين في ال électrique، شوف كيفاش داير. هذه عصارة تاع تشينا électrique، شوف كيفاش داير ما شاء الله. ترمويات غدا بحول الله وان شاء الله. كاين ترمويات في الشباب، ما تقلقيش مدام سامح، كاين ترمويات في الشباب. كي نقول لك في الشباب، في الشباب. donc غدوه ان شاء الله vraiment سلعه ما شاء الله غادي تكون ان شاء الله بحول الله. زيفتي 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 الزوج تاعك مدام، مرحبا به، الحمد لله راه يعرفنا دروك. donc هذه presse-agrumes électrique شحال دارت؟ 225 الف، 225 mille. شو ما شاء الله، 225 الف، 225 mille، حاجة روعه في ال électrique، في ال électrique. جيبي لي تو هذيك، جيبي لي هذيك نوري لهم. وكاين اللي ما يبغيش ال électrique، اللي يبغي ال manuel ليه ليه كما قال لك. ما يطولش كاع. هاي هذه سمحي لي، هاي هذه ثاني غنية عن التعريف، يعرفوها بزاف ناس. هذه في ال manuel، تحط حبه تشينا directement هنا، حليها شو الله يخليك، حليها قالت هذه هاش لا لا هاك هاك، هذه هي. تحط حبه تشينا تبلع وتعصر directement، تهود معصره. هاي هذه هنا تهود كيما هكذا، تكبها وتكون عندك ال jus تاعك حاضر. هذه شحال دارت؟ دارت 195 الف. هاي تعليه ليه ما تطولش كاع، تعصرها تمتم بلا ما تحوس على la prise، بلا ما تحوس على حاجة اخرى، حطها وحداك عصر كب. Les friteuses لا électrique ولا normal؟ الهمه والشان. زيد دخلت معنا moulin، دخلت هنيك moulin à légumes، طحينه تاع الخضره. هاودي رحه تاع الخضره، moulin à légumes في بلاستيك، حاجة روعه، حاجة شباب. هذا دار 130 الف، 130 mille، كبير. شوف الله يبارك قداه، فيه les couleurs ال rouge وال orange وال vert. هذا دار 130 mille، 130 الف. اللي يبغي هذه ثاني يبغوها الناس، بزاف ناس يبغوها ال manuel، حاجة شابه. زيد شد ثانيك شو راه كاين ثاني معنا؟ راه كاين هاد l'appareil تاع الصوف ولا اللي يكون عنده les mentons، يتعمل له شعر، يتعمل هذاك الصوف وكاع. هذا حاجة facile. حليت شو، حليت شو، حاجة واحدة سيوها، حاجة شابه ثاني هذه، حاجة utile. ها هذا فيه même الاخر، même ال câble تاعو يتشارجا. هاي هذيك تقلع كل شيء وتعمر لك هنا في ال réserve وتنحيه وتخويه directement. هذه déjà وقت ال menton، وقت الصوالح اللي تعملها pratique، حاجة شابه اللي تعملها ال menton تاعك كم ساعة تبغي ليه اللي تنقية، دي هذه دي له هذه، حاجة روعه ليه ليه ماشي حاجة. فيه تانيك deux lames تاعه، فيه زوج في la boîte تاعه، فيه deux lames يخوي لك كل شيء وينقيها، حاجة ما شاء الله. même تاني باش تنقية فيه même ال brosse تاعه باش تنقية. زيد شاتانيك راه كاينه presse-purée، طحانه تاع البطاطا اللي تربز البطاطا. هاي هذيك شحال دارت؟ 40000، 40 mille، حاجة ما شاء الله. تانيك inox، ال poignée جاي، ال poignée جاي بلاستيك، شو حاجة facile تانيك، وجاي طالعه ماشي هذيك هابطة ولا جاي عندك l'espace تطحن à l'aise. هاي هذيك تطحن à l'aise ما يغبنك ما والو. دارت 40000. دخلتنا تانيك هاد la série casserole في ال inox، شو كي شابه ما شاء الله، فيها 3 pièces، كبيرة moyenne صغيرة. هاي هذه شابه بزاف. هذه تاني هاد la série تاع inox، يدها سيليكون، ما تخافش انا لا تحرقك ولا، يدها en silicone، شابه بزاف تانيك. فيها les couleurs، فيها ال noir وال rose وال rouge، فيها 3 couleurs. هذه دوك نقول لك شحال دارت، شوف انا اللي خليك حسب لي هنا يطيروه مش عارف وراه كاع، دوك نروح نشوفوه. donc زيد تاني شحال كاين؟ راه كاين هذا torchon دار 32000، فيه 3 pièces، 3 pièces دار 32000. تانيك torchon كبير بزاف، فيه 50 على 70، 50 على 70، كبير بزاف. هذا دار 32000، هذا ما كان فيه 3 pièces، شباب شباب بزاف. ثاني هذا torchon تاع بكري كيما قال لك، فيه ثلاثة تاع les modèles، فيه هكذا هكذا وهكذا، وفيه les couleurs، راه فيه les couleurs شوف ما شاء الله، فيهم les couleurs بزاف شابين. هذا دار 32000، 32000. Alors نزيدو نكملو، ندخلو في هاد les articles تاع cuisine شابين بزاف. كاين هاد les éplucheurs حاجة روعه. هادي la gamme كاع اللي راك تشوفوا فيها كاع اللي راهي هنا، دوك نقول لكم ال prix تاعها، prix هبال، prix هبال، prix vraiment شباب و qualité حاجة روعه. شوف يدها لوح ما شاء الله، هذا inox ما يتصدالكش، حاجة روعه. هذا l'éplucheur، نبدو بهاد l'éplucheur. هذا شحال دارت؟ 30000، ها ال prix 30000. زيد roulette 30000. زيد fouet، شوف fouet qualité، حاجة de qualité ماشي زعاقه ولا. ها شحال دارت؟ 30000. زيد كاينه ال roulette وحدها. شحال؟ 30000. زيد وبيتزا، ها الاولى تاع بيتزا 30000، 30000. تاع les courgettes شحال؟ vide pomme، vide courgette شحال دارت؟ 30000. زيد la râpe 30000، 30000. زيد هاد la râpe طويلة تاني تاع فرماج وكاع شحال دارت؟ 30000. Passoire، ها les passoires كاينه في الكبيرة وكاينه في الصغيره، شحال دارت؟ 30000. هذا على هذا 30000، هذه وصغيره تانيك شحال دارت؟ 30000، 30000. حي عليا وصاي، هذه هي غير اللي ما بغاش تشري، والله غير اللي ما بغاش. Qualité، حاجة de qualité. عندك ال manche جاي لوح، شوف ال qualité كي دايرة، شابه بزاف. شوف même الصفايه، شوف كيفاش دايرة، ماشي هذاك تاع la bataille ولا. ها شوف qualité نيشان، 30000، ها 30000 ب 30000، كلشي راه ب 30000، هادو كاع راهم ب 30000، 30000، 30000. Fouet شو كي شابه، 30000. ها roulette coupe pizza 30000، ها la râpe 30000، هادي طويلة ب 30000، كلشي راه ب 30000، 30000. Vide pomme هاي هادي 30000، شو ما شاء الله ب 30000. السلعة تبيع روحها، والله غير السلعة تبيع روحها ما شاء الله. هيا ها زيد، غير اللي ما بغاش تخلص دارها. زيد كانت هذه دخلتنا هذه تانيك، هذه شو ولا هذه brosse biberon، هذه brosse biberon. دوك نحل وحده، حنبوك حلي لي وحده، هذه حصلت باش تحل. هذه brosse biberon شو كي دايرة، فيها يدها تاع لوح وهنايا en silicone، دوك تحلوها. ها ايوا هذه شوف كيفاش دايرة ما شاء الله. هذه brosse biberon شابه شابه بزاف. هذه شحال دايرة؟ 31000، 31000، 31. باقي les services تاع promotion، باقي ما بقاتش حاجة كبيرة، mais باقيين شوية. دخل هذيك cure-dents تاني، les cure-dents تاني دخلوا، الناس بزاف حوست عليهم، انا عجبناهم. كاين ها هذه، كاين هكذا وكاين هكذا، قفصه كبيرة وقفصه صغيرة. هادو شحال داروا؟ الصغيرة دارت 11000 والكبيرة دارت 13000. الصغيرة 11000 والكبيرة 13000، ها هادي 13000. زيد دخلتنا هاد la gamme تاع les ustensiles تاني شابه في اللي يدها لوح، هادي يدها لوح تاع لوح، هاي هادي شوف كيفاش دايرة. دوك نقول لكم ال prix تاني فيها شباب بزاف. شوف كيفاش دايرة inox، هنا inox، شوف فيها هاد ال motif. بقاو les services تاع promotion، واه قلت لك بقاو les services تاع promotion. وين جاي الحانوت؟ الحانوت رانا متواجدين على quatrième périphérique وهران بين الجير، انا على l'autoroute حدا dépôt l'essence صديقي، وحدانا تاني ستاد جديد تاع وهران مولود هدفي. Donc هاد la gamme شوف فيها هادي، فيها la louche، فيها هادي، زيد فيها هادي. La gamme فيها 5 pièces، 5 pièces. دوك نحطوهم كاع حدا تشوفوهم. هاي زيد كاين هادي، كاين هادي شابه شابه بزاف، la gamme شابه بزاف روعه. كاين هادي وكاين المغرف، وكاين المغرف. هاي هادي la gamme شوف كي دايرة ما شاء الله شابه شابه. شحال les casseroles؟ شحال قلت les casseroles؟ 590000. هي ها فيها 4 pièces ماشي 3 pièces، فيها 4 pièces 590000. غدا ان شاء الله نجي. مرحبا بك مدام، مرحبا بك. راه ينقطع بين ال signal، بين ال signal. الله يخليك بارطاجو، بصح حبس ال partage، حبسوا les j'aime، حبسوا les commentaires، على بها راه ينقطع. Donc راه يخليكم بارطاجو. ماشي هذا، ماشي هذا صح. Donc هذه شحال دارت؟ ما كاينش مشكل. هذه شحال دارت؟ هذه دارت 30000، 30000. هايدي la casserole اللي كتحوس على كاسرول، ها هما les casseroles. Quatre pièces. شو كي دايرة ما شاء الله، 590000. هذه la série complète دارت 590000. قيساش بلعوا على 9، رانا حالين من 8:30 حتى 9، من 8:30 حتى 9. نعاودو نولو هاد la gamme قلنا دارت 30000 الحبة، 30000 la pièce، 30000 30000 30000 30000. اليوم تاع 30000، اليوم نهار تاع 30000 30000 30000 30000 30000 30000. زيد la gamme الزوجة، عطيني تشوف la gamme الزوجة نوريها لهم. La gamme الزوجة في ال inox. فيها 4 pièces. La gamme الزوجة فيها 4 pièces. هذه جاية في ال simple كاع inox. هاي هذه حاجة شابه تانيك. هذه دارت 35000 la pièce، 35000، 35 35 35. شابه شابه تاني هاد la gamme روعه، la gamme هبال ولا في الاحلام. يعطيكم الصحة، ربي يخليكم، يعطيكم الصحة مدام. على بالي ال signal بزاف، ال signal بزاف. الله غالب، الله غالب، رانا معاهم، رانا كيما هكذا، مانيش عارف علاش يبداو ال signal، والله ما على بالي علاش. كاين بزاف ناس هكا مانيش عارف علاش تبان لهم يسينيالي، والله ما على بالي علاه. en tous les cas الحمد لله، المهم رانا نوصلوا شحال من الناس توصل تشوف سلعتنا، هذاك هو الصح وهذاك هو البركة. donc هذه هي السلعة تاع اليوم، هذه هي سلعتنا اللي دخلتنا اليوم. وغادي ان شاء الله بحول الله كاين سلعه في الشباب، كاين سلعه في الشباب، غادي نقولها ونعاودها، كاينه سلعه في الشباب ان شاء الله بحول الله. كما تفاهمنا la série تاعنا قاش تبدا على 8، la série تاع bleu blanc نخيل تبدا على 8، نلقى لكم على 8 ان شاء الله غدوه في live جديد، في live واحد اخر ان شاء الله. وما عليا غير نفكركم ثاني بالطنبوله تاع bleu blanc نخيل تاع la vaisselle، رانا toujours حاضرين فيها كما قلنا نعاودوها نفكروا من جديد. تشري قسيمه، تشري ticket فيه plus de 2000 دينار، 200 فما فوق، تشارك في الطنبوله، والسحب يكون في اخر الشهر ان شاء الله بحول الله. وعندنا معنا 10 فائزين بقسيمه قيمة 2000 دينار. وشنو ما عليا غير نكون ثاني حظ موفق للجميع، ونخليكم اليوم ونتلاقوا في live جديد غدا ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم.